اسمعي يا فاطمه. أيوة. انا عايزاكي بكره تنضفي البيت كويس قوي، وخصوصا بقى اوضه الصالون. بس كده خدمتك وتحت امرك، لكن اشمعنى بكره؟ بس ما تقوليش لحد حاجه ابدا، انت فاهمه؟ ينقطع لساني لو اتكلمت كلمه واحده. ليه بقى يا ست ليلى؟ اصل يا فاطمه في ضيوف عزاز علينا قوي جاي لنا بكره. ضيوف عزاز؟ برضه مش فاهمه حاجه. ها؟ اصل في عريس يا فاطمه جاي يخطبني. والنبي ده انا لازم ازغرط. هص ايه ده؟ انت اتجننتي يا فاطمه؟ ده انا لسه بقول لك مش عايزه حد يعرف حاجه ابدا. اي والله. اعمل ايه يا ست ليلى؟ اصلي فرحانه. اذا كنت فرحانه صحيح يا فاطمه تعملي اللي بقول لك عليه. عايزاكي تخلي البيت بقى زي الفل. بس يا ست ليلى انا بقالي يجي 15 يوم بطلب من البيه مقشه مش راضي. معلش يا فاطمه، اتصرفي يا فاطمه عشان خاطري. اتصرف ازاي بس؟ يعني ايه؟ بلاش العريس. لا ازاي؟ سيب الموضوع ده عليا انا. طيب، والعصفوري بيه وعادل لما يجوا النهارده مش لازم نقدم لهم حاجه كويسه؟ فعلا. طب تحب نجهز لهم اكل ايه؟ اكل ايه يا وليه؟ هو العصفوري بيه ناقص اكل؟ ما هو طول عمره بياكل، واكل مفتخر كمان. ايه ده؟ انت يا راجل ناسي انك بتاكل عندهم كل ليله؟ مش لازم ترد له ولو مره واحده؟ وهو لازم الضيف لما يجي ياكل؟ ده تصرف سيء وحاجات بلدي. طب بلاش عشان خاطره، عشان خاطر عادل ابنه اللي اول مره يجينا. انا من رايي نحمر فرخه ونعمل صينيه مكرونه وشويه لحمه كده محمرين وجنبهم بطاطس